السلام عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله حنا في التتمه التيدي ديالنا الجينيتيك 1 بالنسبه اس بي اي اس 4. دونك في الفيديو اللي قبل من هذا كنا شفنا اكزرسيس 1 من هذا التيدي هذا، تعرفنا على طريقه الحل ديالو وكذلك كيفاش اننا نتعاملوا مع الاسئله ديالو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اكزرسيس 2 من التيدي ديالنا ونتعرفوا على الاكسبوزي ديالو وناخذوا المعطيات وعاد ننتقلوا الطريقه ديال الحل ديالو وكيفاش غنتعاملوا مع هاد الاسئله اللي غادي تحط فيه. دونك باش ما نطولش عليكم نقراو التمرين مجموعين ومن بعد نرجعوا نشوفوا طريقه الخدمه ديالو. اذا بالنسبه لاكزرسيس 2 داروا لنا واحد ليتيد سور لو جين ريسبونسابل دو لا كولوراسيون شي لا دروزوفيل، يعني غيدرسوا لنا واحد لي جين اللي هو ريسبونسابل دو الكولور دو الكورب د واحد الدبانه. هنا خداونا عندنا دو اليل يعني جوج صفات، عندنا الصفه الاولى اللي هي سوفاج رمزوا لها بي بليس، والصفه الثانيه اللي هي ميتي ريسيسيف اللي رمزوا لها بي كترمزنا على الكولور نوار. هنا غادي يدرسوا لنا ديك ترانسميسيون دهاد لي كاركتير هادو عبر الجينيراسيون اللي غادي تعطاونا. اذا انت قبل ما تبدا يعني الخدمه في التمرين قلنا اهم جوج حوايج اللي خصك ديرهم هو انك تقرا التمرين مزيان وتعاود تقراه، وثانيا انك تسطر على ديك المعطيات اللي كيتعطاو لك في التمرين، وكذلك داخل ديك لي موكلي اللي كيتعطاو في التمرين تنزلهم في الوثائق حيت كيساعدوك اكثر انك تفهم التمرين وتفهم الوضعيات التمرين اكثر. اذا حنا من بعد ما خدينا هاد المعطيات، يعني من بعد ما قرينا التمرين وسطرنا على المعطيات وكذلك خدينا لي موكلي، غادي ننتقلوا دابا للخدمه. في التمرين هنا داروا لنا جوج تزاوجات، يعني داروا لنا واحد الفيميل سوفاج تيستي بار ان مال نوار. هنا ملي كنسمعوا تيستي خصك تعرف باللي كيكون عندنا تيست كروس، يعني كيكون عندنا واحد الهيبريد يعني واحد الهجين كنزوجوه مع واحد متناحي. هنا داروا لنا فيميل سوفاج يعني هجينه تيستي بار ان مال نوار اللي عطاتنا في الجينيراسيون ديالها 100 انديفيدي في الاف 1، 52 منهم سون نوار اي 48 منهم سوفاج. يعني هنا كنلاحظوا ان من خلال النتيجه الاف 1 كنفيو ان الاباء سون دي راسبيغ، وهادشي هذا غادي نشوفوه دابا، يعني هادو كنعطي غير كمعطيات وصافي. بالنسبه للتزاوج الثاني داروا لنا ان باك كروس اونتر اون فيميل سوفاج دو لا اف 1 اي اون مال دو اف 1 نوار. الباك كروس هو نقدروا نقولوا باللي الباك كروس هو نقدروا نقولوا التيست كروس هو الباك كروس، وما نقدروش نقولوا الباك كروس هو التيست كروس، وغادي نعرفوا علاش ان شاء الله. بالنسبه للباك كروس داروا لنا واحد الفيميل اللي هي سوفاج من الاف 1 جينا مع واحد المال نوار اللي خداوه هنا من الاف 1. السؤال كيقول لك كومبونطون اون اف 2، يعني شنو غادي نحصلوا على الاف 2. اذا دابا غادي نبداو في الخدمه التمرين ديالنا، وقلنا حنا جوج اهم مراحل هما اللي خصك تخدم بهم في التمرين اللي هما الجوستيفيكاسيون اي ليكسبليكاسيون. هادو اهم حوايج كتعتمد عليهم ليكزرسيس الجينيتيك. اول حاجه في الجوستيفيكاسيون قلنا كنحددوا يعني ديك لي موكلي اللي خديناها من التمرين اننا نديروا الجوستيفيكاسيون تكون موكلي اللي كيساعدنا اننا كنحددوا التيب ديال الكروازمون اللي عندنا، كذلك الاباء واش غاسبيغ ولا لا، وكذلك الدومينونس والريسيسيف اي لي كاركتير واش محمولين على لي اوتوزوم اي لي سكسيي لي جين سكسيي. ملي كتحدد هاد اربعه الحوايج ديك الساعات كننتقل ليكسبليكاسيون لي كروازمون ديالك. دابا حنا نبداو ليطاب الاولى. بالنسبه للتمرين قلنا عندنا سوا لو جين ريسبونسابل دو لا كولوراسيون دو كور شي لا دروزوفيل لاليل سوفاج بي بليس اي لاليل ميتي ريسيسيف بي كيرمزنا للنوار. هادو هنايا هاد ثلاثه اسطوره يعني غير كمعطيات غادي نكتبوهم في الوثائق ماشي نكتبوهم في ورقه التحرير. هنا قلنا عندنا واحد دروزوفيل ريسبونسابل، غادي ندير واحد الدراسه واحد لو جين ريسبونسابل دو لا كولوراسيون دو كور شي لا دروزوفيل اللي قلنا فيهم جوج صفات. عندنا الصفه سوفاج اللي هي بي بليس اي الصفه الثانيه ميتي ريسيسيف كنرمزوا لها ببي اللي هي كولوراسيون نوار.
التزاوج اللي دارونا قلنا خداونا اون فيميل دو فينوتيب سوفاج بي بليس، زوجوها لنا مع واحد المال نوار، يعني واحد الفيميل اللي عندها هي بي بليس باقي ما استغفر الله باقي ما عارفين شي واش هي متشابهه الاقتران ولا مختلفه الاقتران، اي واحد المال اللي هو نوار اللي غادي يكون عنده اقتران متشابه. علاش؟ حيت هو غيسيسيف. هادو غير كملاحظات سطحيه، من بعد غادي نتعمقوا في هادشي هذا. هنا قلنا ديك 4 لي زيتاب اللي مهمين. عندنا الاولى il y a un seul de caractère en jeu, la coloration du corps chez la drosophile, donc le croisement d'un monohybridisme. هنا في التمرين كنلاحظوا انهم هما كيديروا لنا واحد ليتيد على ان سول كاركتير، يعني كيدرسوا لنا واحد الكاركتير واللي هي لا كولوراسيون دو كور شي لا دروزوفيل. دونك من هنا كنستنتج ان تيب الكروازمون ديالي غيكون مونو هيبريديزم. الا كانت يعني جوج د الكاركتير كيدرسوا لي مثلا كولوراسيون والشكل ديال لي كور، هنا نقدر نقول ان الكروازمون هذا هيتيرو هيبريديزم، يعني فاكثر من واحد الكولوراسيون. هنا عندي واحد الكاركتير، اذا التزاوج ديالي هو المونو هيبريديزم. Étape الثانية dans la F1 toutes les individus sont différentes, donc les deux parents ou un seul n'est pas de race pure. On ne peut pas énoncer la première loi de Mendel. كنجيو للريزلتا ديال اف 1 الجينيراسيون ديال اف 1 كنلاحظوا الريزلتا ديالها. هنا في التمرين حصلنا على 100 انديفيدي في الاف 1، 52 منهم كاين عندهم كولوراسيون نوار، 48 عندهم كولوراسيون سوفاج. هنا كنلاحظ ان الاف 1 ديالي ماشي 100% عندهم صفه واحده، يعني ديفيرونت مختلفين على بعضهم. لهذا كنفي انهم يكونوا لي بارون سو سون دي راس بير. كنقول دون لي دو بارون دونك لي دو بارون او ان سول ني با دو راس بير، يعني يقدروا يكونوا بجوج، يعني دي بارون بجوج او لا واحد فيهم ماشي راس بير. باش نحصل انا على هذه النتيجه هذه، وحنا غادي نعرفوا من خلال ليكسبليكاسيون التزاوج غنعرفوا شكون فيهم يعني لي راس بير وشكون لا. L'allèle sauvage B+ est dominante par rapport à l'allèle B récessif. ملي في اي تمرين هنا يعني عطاونا في لاليل سوفاج بي بليس، اي تمرين لقى ديك سوفاج بي بليس عرف هذاك لاليل دومينونت كنرمزوا له بي بليس او لا سوفاج. يعني هنا عندنا لاليل سوفاج بي بليس هو اللي دومينونت اي بار رابور لاليل بي ريسيسيف. كذلك هما قالوا لنا في التمرين قالوا لنا باللي بي هو واحد لاليل ميتي ريسيسيف، يعني حدوها لك. مي حتى الا ما حدوهاش ملي كتشوف هاد السوفاج هادي ولا هاد البليس هادي عرف هاد لاليل هو اللي دومينون. والمرحلة الأخرى عندنا لا ديسكوندونس دو اف 1 اي انديبوندون دو سيكس. لو جين اي بورتي بار لوتوزوم. هنا لو جين اي بورتي بار لوتوزوم. علاش؟ حيت في الجينيراسيون ديالنا في الاف 1 في الريزلتا ما كيحدولناش هاد بيرسونتاج اللي تعطاونا د لي مال اي البيرسونتاج اللي تعطاونا د لي فوميل، يعني ما كيحدولناش لي سيكس. هذا كيبقى هو لي كاركتير اللي غادي ندرسهم محموله على لي جين اوتوزوم. دونك دابا حددنا لي تيب التزاوج ديالنا وتعرفنا على الفرضيه اللي غادي نخدموا عليها. هنا عندنا قلنا التزاوج كروازمون المونو هيبريديزم، وعرفنا باللي البارون واحد فيهم ولا بجوج غادي يكونوا ني با دو راس بير، وكذلك عرفنا من دومينونس الريسيسيف، وحددنا حتى ان لي جين محمول على اوتوزوم. دابا بامكانك انك تنتقل للمرحله الثانيه واللي هي ليكسبليكاسيون ديال الكروازمون ديالك. هنا عندنا جوج تيب ديال الكروازمون، عندنا الكروازمون الاولي اللي هو تيست كروس اي الكروازمون الثاني اللي هو باك كروس، وغادي نشوفوا الاختلاف بيناتهم. اذا دابا ننتقلوا للاكسبليكاسيون ديال الكروازمون الاولي. وبالنسبه للاكسبليكاسيون ديال الكروازمون اللي عندنا قلنا دائما كنبداو بالكروازمون الاولي اللي كيتعطانا، والحاجه اللي ننصحكم بها هي انك في الاكسبليكاسيون ديالك دائما تعتمد الترتيب، وكذلك حتى ديك المعطيات اللي مهمين بحال الفينوتيب الجينوتيب اي لي غاميت اكسيتيرا. دونك نبداو ليكسبليكاسيون ديالنا. عندنا ليكسبليكاسيون دو كروازمون بار بروميير كروازمون درنا واحد الفوميل اللي هي سوفاج كتحملنا بي بليس مع واحد المال اللي هو نوار عنده بي. هنا درنا تيست كروس حيت درنا واحد الفوميل اللي هي هيبريد مع واحد المال اللي عنده واحد الصفه متناحيه.
بالنسبه لي فينوتيب جينوتيب لي غاميت مهمين خصك ضروري ديرهم في ليكسبليكاسيون ديالك. عندنا الفينوتيب درنا بالنسبه للفوميل بي بليس، بالنسبه للمال بي. هنا الصفه الدومينونت هي اللي تبانت لنا، يعني هي اللي تبانت خارجيا، وبالنسبه للمال عنده الصفه الغيسيسيف اللي هي نوار هي اللي تبانت له خارجيا، درنا بي. بالنسبه للجينوتيب عندنا بي بليس اي بي اي بي اي بي. علاش هنا درنا بالنسبه للام عندها الاقتران مختلف، حيت في المعطيات عطاونا بالنسبه للجينيراسيون الاف 1 كتحتوي لنا على 52 لانديفيدي نوار اي 48 لي زانديفيدي سوفاج. حنا كذلك في ليكسبليكاسيون قلنا يعني لي دو بارون او واحد من لي بارون غادي يكون نو سون با دي غاسبير باش نحصلوا على ديك النتيجه اللي تعطاتنا في الاف 1. لهذا هنا الام عندها الصفه يعني الدومينونت، يعني هي اللي غادي تكون حامله الغيسيسيف وما كتبانش، لهذا درنا لها الاقتران مختلف اللي هو بي بليس اي بي. بالنسبه للمال لا، عنده بي اي بي. علاش؟ حيت هو كيحملنا الصفه الغيسيسيف، ويعني الصفه الغيسيسيف اذا كانت وتبانت لنا يعني غادي يكون متشابه الاقتران 100%. بالنسبه لي غاميت الفوميل كتعطينا 1/2 بي بليس اي 1/2 بي، حيت كتحملنا دو كاركتير، يعني كتحملنا واحد لاليل على لي كاركتير بي بليس وواحد لاليل على لي كاركتير بي. بالنسبه للمال عنده 100% بي، حيت دو اليل كيحملوا لنا نفس لي كاركتير، يعني غيعطينا تيب واحد من هاد لي كاركتير اللي هو بي. دونك ملي كنحدوا لي غاميت وكنحدوا البيرسونتاج ديالهم كتجي المرحله ديال الامشاج وكذلك الريزلطات ديال الاف 1 اللي غادي نحصلوا عليها. هنا كنديروهم في الجدول. عندنا بالنسبه للمال عطانا واحد بي اي، الفوميل عطاتنا دو تيب، عطاتنا 1/2 بي بليس 1/2 بي. كنديروا ما بيناتهم ديك الاخصاب كيعطينا 1/2 بي بليس بي اللي كتبان في الفينوتيب بي بليس اي 1/2 بي بي كتبان في الفينوتيب بي. بالنسبه لهنا عطاتنا 1/2. علاش؟ حيت كنضربوا واحد في جوج، يعني دائما ديك البيرسونتاج كنضربوه باش كنحصلوا على النتيجه الاخيره. اذا هنا في الاف 1 في الريزلطات الاف 1 ديالنا حصلنا على 1/2 بي بليس اي 1/2 بي، يعني 50% 50%. وبالنسبه للنتيجه اللي عطاونا هما هي 48 سوفاج بي بليس 52 انوار بي، يعني النتيجه نقولوا 100% نفسها. هذه هي ليكسبليكاسيون ديال التزاوج الثاني، وهذه هي الريزلطا ديالو. قلنا هو واحد التيست كروس اللي كنديروا ما بين واحد الفوميل اللي هي هيبريد مع واحد المال اللي هو متناحي، لهذا كيعطينا هذا التنوع هذا. ودابا غادي نشوفوا ليكسبليكاسيون ديال التزاوج الثاني واللي هو باك كروس. وبالنسبه للتزاوج الثاني داروا لنا الباك كروس، خداو لينا واحد الفوميل سوفاج من الاف 1 زوجوها مع واحد المال نوار من الاف 1. بالنسبه ليكسبليكاسيون ديالو عندنا الفينوتيب بالنسبه للفوميل كيعطينا بي بليس، المال كيعطينا بي. علاش؟ حيت هنا عندنا السوفاج دومينونت، يعني ديك الدومينونت اللي غتبان، من النوار عندنا الغيسيسيف، يعني ديك الغيسيسيف هو اللي غيتبان بوحدو. بالنسبه للجينوتيب الفوميل كتعطينا بي بليس اي بي. علاش؟ حيت هي من الاف 1، والاف 1 كتكون اللي حامله الدومينونت كتكون هيبريد، يعني هجينه، غادي تكون عندها بي بليس اي بي، مي المال غادي يكون عنده بي اي بي. علاش؟ حيت هو خام الاف 1 عنده بي اي بي، حيت هو حامل الصفه المتناحي، يعني نوار غادي يكون عنده 100% الاقتران متشابه، غيكون عنده صفه واحده اللي هي بي اي بي العكس ديال الفوميل. بالنسبه للغاميت عندنا الفوميل كتعطينا 1/2 بي بليس اي 1/2 بي، يعني كتعطينا 50% 50%، حيت حامله لي دو كاركتير. بالنسبه للمال كذلك كيعطينا 100% بي، حيت حاملنا واحد الكاركتير. هنا ملي كنحدوا لي غاميت كنديروا الامشاج. بالنسبه للامشاج عندنا المال عطانا بي، الفوميل عندها بي بليس بي كذلك كنديروا معاهم لي بيرسونتاج ديالهم باش كنبقاو نضربوا ديك لي بيرسونتاج ونحصلوا على النتيجه الفينال. هنا كنزوجوا ما بين بي بليس، عندنا 1/2 بي بليس بي كتعطينا بي بليس اي 1/2 بي اللي غادي تعطينا بي. بالنسبه للريزلطا ديال الاف 2 الريزلطا فينال اللي هي 1/2 بي بليس اي 1/2 بي، 50% ديال السوفاج اي 50% ديال النوار.
هنا غتلاحظ باللي اولا غادي تستنتج باللي هذا التزاوج هذا هو نفس التزاوج اللي درنا له اكسبليكاسيون ديالو قبيله. هنا المغزى من هذا التمرين هذا هو انك تعرف الفرق ما بين التيست كروس و الباك كروس. بالنسبه لواحد الملاحظه اللي مهمه ديرها ببالك عندنا هي ان التيست كروس ايتان باك كروس مي لانفيرس ني با فغي. يعني هنا كيقول لك باللي التيست كروس هو نفسه الباك كروس، مي ما نقدروش نقولوا باللي الباك كروس هو التيست كروس. علاش؟ حيت التيست كروس هو تزاوج ما بين واحد الهيبريد، يعني واحد الهجين مع واحد المتناحي، او لا غادي نديرو الغاسبير مع الغاسبير، يعني متشابه الاقتران متشابه الاقتران، او لا ليبريد مع المتناحي. هذا هو التيست كروس. مي الباك كروس كيكون عندنا الهيبريد مع المتناحي، او لا ليبريد مع ليبريد، كنديرو اف ان مع الاف ان. لهذا كنقولوا باللي التيست كروس هو الباك كروس، وما نقدروش نقولوا العكس، يعني الباك كروس هو التيست كروس. دونك هذه هي الاكسبليكاسيون ديال التزاوج الثاني، وهذا هو المغزى من هذا التمرين هذا، يعني تعرف الفرق ما بين التيست كروس و الباك كروس اللي قلناه. وكنتمنى انني فيتكم بشي حاجه وانني وصلتكم الفكره اكثر. والا ما كانت شي حاجه مفهومه بامكانكم تكتبوها في لي كومونتير ونناقشوها من بعد. ودابا كنكون وصلنا لنهايه ليكزرسيس ديالنا، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله اللي غنديرو فيه اكزرسيس جديد او كا جديده. والله يعاون الجميع والله يوفق. وما نساوش ديروا جيم وابوني القناه والله يعاون.